يسعد اوقاتكم حبايبي. اليوم عنا طبق جديد وهو جوانح بروستد مع حلقات البصل المقرمشة. لوصفتنا اليوم نحتاج كيلو جوانح، بصلة فرغناها بهذا الشكل، عنا هون كوب ونص او كوبين طحين، 3 بيضات، والبهارات فلفل اسود، كاري حلو، كزبرة يابسة، شوية كراوية، وملح. وسر الأكلة هاي، سر القرمشة، هو النشا. أي نوع نشا بيزبط. لكل كاسة بنحط لها ملعقة ونص نشا. كل كاسة طحين ملعقة ونص، يعني كاستين أنا 3 ملاعق طحين كبار. أول شي بنبلش بنحط البهارات مع البيض، مو مع الطحين. مع الطحين بتغير لون الدجاج بعد القلي. بنحط البهارات كلها مع البيض وبنخلطهم. بنشوفكم المرحلة اللي بعدها. بعد ما حطينا البيض والبهارات مع بعض وخلطناهم منيح، بنخلط النشا مع الطحين ونبلش أول مرحلة اللي هي الدجاج. بنحطه غطى بالطحين مع النشا، بنفضى منيح. نرجع بنحطه بالبيض بهذا الشكل، نرجع بنردها على الطحين. المرحلة هاي الثانية بنكبسها منيح، نضغطها منيح لحتى الطحين يتشرب مع البهارات والبيض، ويعطينا شكل الحراشف اللي بيطلع بالآخر بعد القلي. نرجع بنعيد وحدة تانية بالطحين مع النشا، بنهزها منيح، نرجع بنحطها مع البيض، وبنرجعها على الطحين مرة تانية. بنغطيها منيح بالطحين، بنعطيها ضغطة لحتى تعطينا شكل الحراشف اللي بتطلع بالآخر بعد القلي. وبالنسبة للبصل نفس الشي، نحطهم على جنب. أهم شي بهاي الوصفة بنريح الدجاج بعد النقع لأقل شي ربع ساعة لحتى البيض يغطي الطحين، يسحب الطحين كله لحتى ما ينتزع الزيت معنا ويحترق الطحين بقلب الزيت. بنجرب حبة بصل كمان، نفس العملية. البصل المقرمش نحطها بالطحين، نرجع بنحطها بالبيض حبة البصل بالنسبة للبصل المقرمش، ومنردها على الطحين مرة تانية مع ضغطة، نفس مرحلة الدجاج مع ضغطة لحتى تعطينا الشكل الكريسبي اللي نحن بدنا اياه. كمان نفس الشي بنريحها اقل شي ربع ساعة. نشوفكم بس نخلص الكمية ونبلش القلي. وهلا بعد ما غطسناهم بالبيض والطحين مع النشا، نتركهم يرتاحوا ربع ساعة لحتى يطلعوا بهذا الشكل. شايفين كيف؟ لحتى تتشرب كل الطحين والنشا بهالطريقة. ما بيحترق معنا الزيت، ما بيحترق معنا الطحين، ما بيوقع شي من الخلطة تبعنا بقلب الزيت. شايفين كيف بلشت تتشرب؟ ربع ساعة 3 ساعة ومنبلش مرحلة القلي. ونفس الشي بالنسبة للبصل، شايفين كيف صاروا؟ 3 ساعة ومنبلش بالقلي. بنشوفكم بالمرحلة اللي بعدها. بعد ما ريحنا الدجاج اقل شي 3 ساعة، 20 دقيقة، شوفوا كيف تشربت. بنبلش بمرحلة القلي. أهم شي بمرحلة القلي
تكون الطنجرة أو المقلاية سميكة، فيها عمق منيح غميقة منيح لحتى تحافظ على الحرارة. بمرحلة القلي بنبلش هلا. شايفين كيف؟ بعد ما حطيناهم بالقلي أهم شيء نغطيهم. بنجيب الغطا صواني وبنغطيهم. بعد 5 دقايق بنقلبهم، نرجع لكم ونشوف كيف يصيروا. حطينا الغطا وهلا بعد 5 دقايق بنعمل لهم تقليبة. شايفين كيف صاروا؟ روعة. هذا السر لمطاعم اللي ما بيعطوكم اياه، اللي هو مع الطحين بنحط النشا، يعطينا القرمشة المظبوطة، اللون الذهبي اللي نحن بدنا اياه. وبحياتكم ما تحطوا البهارات مع الطحين والنشا، لأنه بتغير اللون الذهبي اللي نحن بدنا اياه بالتقديم. البهارات تنحط بس مع البيض. تنتهي القلي ونشوف كيف طلع. وهلا بعد ما جهزوا طلعوا من القلي، يا سلام، اسمعوا الصوت. شايفين الشكل واللون الذهبي اللي نحن بدنا اياه. ودائما الجوانح القطع الصغيرة بدها من 20 ل 25 دقيقة بالقلي. القطعة الكبيرة بدها 35 40 دقيقة لحتى تستوي، بس كقطعة صغيرة 20 25 دقيقة. هلا حطينا البصل نقلبهم. حلقات البصل حطيناهم بالقلي نقلبهم. البصل ما بده وقت كتير، 10 دقايق ل 12 دقيقة على نار وسط مثل ما قلينا الدجاج يستوي. نشوفكم بالمرحلة اللي بعدها بالتقديم. وهلا بعد ما تكون وصفتنا صارت جاهزة، شوفوا الدجاج اللون الذهبي اللي نحن بدنا اياه، مع الشكل مع الحراشف اللي طلعت عليه. مع حلقات البصل. الريحة غير والطعمة أكيد غير، جربوها وحطولي بالكومنتات اللي بيجرب، واعطوني رأيكم بالطعم.